اهلا بيكم يا حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. نظرا لارتفاع الاسعار واستغلال التجار والعيشه اللي بقت نار. ايه ده انا بقول شعر. عملت لك يا ست الكل النهارده وجبه للغدا او العشاء اقتصاديه ومغذيه جدا جدا من غير اي لحوم، بحوالي 5 أو 6 جنيه بس. دي الكميه اللي انا عملتها، لكن لو هتزودي الكميه هيبقى من حوالي 10 أو 12 جنيه. يعني بجد اقتصادية جدا جدا ومغذية وفيها كل العناصر الغذائية. بجد حلوة جدا، مش هتعمليها أقل من 2 أو 3 في الأسبوع، وطعمها خطير. يلا بينا نشوف مع بعض المكونات وطريقة العمل. وأول مكون معانا هنا الجزر، أنا معايا جزرتين صغيرين، هستعمل 1.5. لكن لو عندك الجزر حجمه كبير شوية هتستخدمي واحدة كبيرة. هبشرها بالشكل اللي احنا شايفينه ده، في المبشرة العادية خالص، مش في كبة ولا حاجة. هبشرها زي ما احنا شايفين كده. دي التانية هاخد نصها بس. وهجيب بولة كبيرة هفضي فيها الجزر. طبعا بنزل اللي فوق اللي في المبشرة من فوق ده، وبعدين بفضي اللي في العلبة. تاني مكون معايا هي الكوسة. معايا كوستين بحجم وسط، هبتدي ابشرهم برضو بنفس الطريقة. طبعا انا قلتلكوا الكمية اللي انا عاملاها دي يعني كمية صغيرة لان انا عاملاها للعشاء، لكن لو هتعمليها في غدا بتعملي كمية كبيرة على حسب عدد افراد اسرتك، او الكمية اللي تشبع يعني. على فكرة الوجبة دي كمان سريعة جدا جدا، بتخلص بسرعة جدا، ما بتاخدش وقت. هبتدي بقى افضي الكوسة برضو على الجزر بالشكل ده. يعني سريعة وسهلة واقتصادية ومغذية، يعني بجد بجد الوجبة النهاردة تحفة. تالت مكون معانا هنا البطاطس. انا معايا بطاطساية بحجم وسط زي ما احنا شايفين، هبتدي برضو ابشرها بنفس الطريقة. لو انتي وصلتي معايا للدقيقة دي من الفيديو اتمنى تعملي لي لايك. ما تنسوش يا حبايبي لو ليكوا اي تعليق او ليكوا اي سؤال تكتبولي في الكومنتات، برضو لو عجبتكم الوصفة تكتبولي رأيكم فيها. واتمنى اللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس على الكل عشان يوصله اشعار بكل فيديو جديد. هبتدي افضي البطاطس في بولة لوحدها زي ما احنا شايفين كده، لان طبعا احنا عارفين ان البطاطس بيكون فيها نشا، فلازم نشطفها الاول قبل ما نحطها على بقية الخضار. ابتدي احط مية واشطفها كويس كده، وبعدين هصفيها. هجيب بولة تانية وابتدي اصفيها كويس جدا. انا مش عايزة فيها مية خالص، لان اي مية في الخضار هتخلي الخضار معايا يفك وما يمسكش في بعضه. لان انا طبعا هعمل الخضار ده زي برجر بدل اللحمة او الفراخ، لا انا هعمل النهاردة برجر بالخضار. وهي دي اسم وصفتنا النهاردة، احنا هنعمل مع بعض النهاردة برجر الخضار، يعني حاجة اقتصادية جدا ومغذية. هبتدي افضي البطاطس على بقية الخضار بالشكل ده. هضيف ملح يعني مش كتير، يملح بس الخضار، وهبتدي اقلبه كويس كده في بعضه. بجد من الاكلات الجميلة اللي انا بجد لما جربتها حبيتها جدا. حتى البيت هنا كل افراد الاسرة حبوا الوجبة دي جدا، بجد حلوة قوي. يعني انصحكم انكم تجربوها بجد هتعجبكم جدا. وفي بولة تانية هبتدي اضيف بيضة واحدة بس للكمية اللي انا عملتها من الخضار. طبعا قلت لو هتزودوا الكمية هنضيف بيضة كمان. هبتدي احط فلفل اسمر وملح، مش كتير يعني حبة صغيرين لان انا حطيت في الخضار. وابتدي اضربها كويس جدا البيضة دي. عايزة اشكر كل متابعين القناة اللي بيكتبولي كومنتات حلوة وبيكتبولي تعليقات حلوة مشجعة، بجد بشكرهم من كل قلبي، وبشكر كل اللي بيدعم القناة، بجد شكرا ليكم. وهركنها على جنب، وهجيب الخضار اللي انا خلطته في بعضه، وهبتدي اجيب بولات تانية وهبتدي اصفي الخضار زي ما احنا شايفين كده، اعصره بايدي عشان هينزل المية دي زي ما قلتلكوا. عشان البرجر يمسك معايا لازم ما يبقاش فيه مية. طبعا احنا عارفين ان الخضار بعد شوية بينزل سوائل، بالذات لو ضايفين له ملح. هبتدي اشيل منه كل المية بتاعته بالشكل ده. هعمل الكمية كلها بالشكل ده، اصفيها كويس جدا من المية.
تنسوش بقى يا حبايبي لو لسه ما عملتوش لايك للفيديو، اتمنى تعملوا لي لايك للفيديو. كمان اتمنى اللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس على الكل. خلاص دول اخر حبه، صفيتهم كويس جدا. هرجع افضي الخضار تاني في البوله الكبيره عشان اعرف اخلطه مع بعضه، وهفككه كده بالمعلقه، وهنزل عليهم بالبيضه اللي احنا ضربناها، ومعلقه كبيره من خلطه البرجر. مهم جدا ان احنا نضيف خلطه البرجر، بتفرق جدا بجد في الطعم. عايزه اقول لكم انها بتدي طعم خطير للبرجر، كانك بجد بتاكلي برجر فراخ او لحمه بجد. لكن لو مش متوفر عندك ممكن تضيفي اي توابل، بس انصحك يعني هي مش هتكلف كتير، انت بتحطي معلقه واحده بس، يعني الكيس يعمل معاكي كميه كبيره. بعد كده بضيف معلقه كمان من البقسماط الناعم، وهبتدي اقلب، وهضيف كمان معلقه علشان الخضار يتجانس ويمسك مع بعضه، ما يبقاش البيض عامل فيه سوائل، لان زي ما قلت لكم انا مش عايزه في الخضار اي سوائل. هبتدي اقلب كويس، وبعد كده خلاص خلطه الخضار بقت جاهزه عندي. هنشوف بقى مع بعض هنعملها ازاي. انا معايا هنا البقسماط، هبتدي اخد بالمعلقه حبه، يعني كميه كده معقوله. انا باخد بالمعلقه عشان يبقى كل الكميه قد بعضها، او يعني كل واحده قد التانية. هبتدي اضغط بيها، اضغط بايدي عليها، وابتدي ابططها كده واعملها بشكل البرجر. انا طبعا عاملاها بحجم صغير، انت لو حابه تكبري ده براحتك، بس انا عملتها بحجم صغير عشان اقدر اتحكم فيها. وابتدي ارش عليها البقسماط بالشكل ده، مش هغطسها في الطبق وابتدي اقلب فيها عشان ما تفكش، لا، انا برش عليها كده من فوق ومن تحت ومن الجوانب بالراحه علشان ما تفكش مني. هي مش هتفك، بس برضو لان هو ده خضار ما فيهوش اي نسبه دهون عشان تمسك في بعضه، فبعمل بالراحه كده، يعني رشه من فوق ومن تحت ومن الجوانب، وابتدي ارصها في الطبق زي ما احنا شايفين كده. وبعمل كل الكميه بالشكل ده، وابتدي ارص في طبق. كمية الخضار اللي انا عملتها عملت لي الكمية اللي احنا شايفينها دي. زي ما قلت لكم لو هتعملوها في غدا طبعا بتزودوا الكمية، بجد في منتهى الجمال، طعمها حلو جدا جدا ومغذية جدا جدا، ومش هتفرقيها عن برجر اللحمة او الفراخ. هبتدي دلوقتي احط طاسة على النار واحط فيها زيت يسخن، وبعد كده هنزل بقطع البرجر في الزيت، واسيبها تستوي من الناحية دي. وبعد شوية طبعا لما تستوي وتاخد لون زي ما احنا شايفين، ابتدي اقلب فيها بالشكل ده. عايزه اقول لكم انها سهله جدا وسريعه جدا زي ما قلت لكم. طبعا لو هتعمليها في غدا ممكن تعملي معاها مكرونه او رز، او تاكليها بالعيش مع طبق سلطه، ده براحتك جدا. وممكن طبعا مع كاتشب، بتبقى حلوه جدا جدا، ومش هتفرقيها عن اي برجر لحمه او فراخ. وهبتدي اطلع كده في طبق عليه مناديل مطبخ عشان يتشرب الزيت. طبعا اللي استوى هطلعه، واللي ما استواش هبتدي اقلبه مره تانية لغايه ما نخلص بقيه الكميه ونطلعهم كلهم. وده طبق التقديم بقى زي ما احنا شايفين، مقطعه فيه خيار وطماطم وجزر. هبتدي بقى ارص البرجر بتاعي، بجد ريحته وطعمه في منتهى الجمال، بمنتهى الامانه بجد. لو في اي حاجه كنت قلت لكم، لكن بجد هو طعمه خطير. هبتدي ارص بقى كده في الطبق زي ما احنا شايفين. وطبعا زي ما قلت لكم او دايما بقول لكم، تعملي الحاجه بلمسه من ايديكي وتزيني الطبق كده علشان العين بتاكل قبل البق. شايفين شكله في منتهى الجمال. ابتدي كمان احط عليه يعني قطع كده من ورق البقدونس عشان يدي شكل اكتر. اتمنى الفيديو النهارده يكون عجبكم. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير على كل مواقع التواصل الاجتماعي، واتمنى اللي مشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس على الكل عشان يوصله اشعار بكل جديد. بجد الطبق بتاعنا النهارده خطير. وما تنسونيش بقى في كومنتاتكم الجميله اللي بجد بتعجبني وبتدعمني وبتشجعني اعمل لكم فيديوهات تانية كتير.